مو مهم تشغلي مخك لانه مكانك هنيك، ايه المطبخ، واذا في عندك طاقة فيكي تصرفيها هنيك براتيبة. عم قول ابني ليش متغيرة نبرته معي؟ طلعتي حضرتك عم تعلميه. انتي مرة محظوظة كتير لأن شغلك بس هون بين البيت والمطبخ.